شحال من واحد هنا عنده عائلته، فاش كيجي كتدفعوا عليه التليفون حتى شي واحد. عول الله سبحانه وتعالى وعلى راسك. درويش، هاد الدرويش الحال حيت راه قاصح. السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنت اول مرة كتفرج فيا، معك ايوب الزيداني. في هذا الفيديو غنهضر على واحد الموضوع اللي كيهم بزاف ديال الناس اللي باغيين يجيو لايطاليا او لاوروبا بصفة عامة، وهو المشكل ديال السكن. يعني المشكل ديال فين غادي تجي، فين غادي تجلس، فين غتعيش، فين غتستقر. باش تعرف واحد الحاجة، السكن هنا في ايطاليا راه ماشي ساهل، surtout بالناس ديال الناس الاجانب، فهو ماشي ساهل حتى الايطاليين اللي كيعيشوا في ايطاليا، فما ادراك بواحد جي اجنبي. من المشاكل اللي معروفة واللي كاينه بزاف واللي اي واحد يقدر يقولها لك، اللي هو المشكل ديال الغلا. هنا الكرا في ايطاليا غالي غالي بزاف، زائد المشكل ديال اللغة. يعني واحد كيجي اجنبي باقي ما عارفش اللغة، باقي ما عارفش دوك المصطلحات les mots clés اللي كيدويو بهم هنايا، بحال مثلا l'affitto، la stanza، bollette، وحتى الاجراءات القانونية. واحد فاش يلاه كيجي ما تكونش عارف بزاف الاجراءات القانونية، donc يقدر يستيني على شي حاجة اللي هو déjà ما عارفهاش، واخا تكون عنده contrat كلشي، mais شي حوايج تيكونوا وسط ال contrat واحد ما تكونش عارفهم. وديما كنرجعوا للمشكل ديال اللغة. قبل ما تجي اخويا اختي، خاصك تقلب فين غادي تحط راسك بهاد المصطلحات. خاص تقلب فين تحط راسك قبل ما تجي، حيت فاش غادي هنا غتمحن ديال بصح. باش نكون معاك واقعي، ما خلينا ديك الهضرة ديال كاين عائلتي كنمشي عند عائلتي، بلا ما ندخلوا في les détails، mais راه غير والديك راه صعيب يهزك شي واحد هنا. وشحال من فيديو تكون تلاقيتو معاه حتى نتوما في السوشيال ميديا، واحد تعيط لصحابو غير باش يجربهم، تشوف انا وصلت راني حركت راني هادي راني هادي، ماشي يخسروا عليه. حنا ما كاينينش، حنا مسافر، قدرتش عندي هادي خدام، صعيب يهزك شي واحد. باش نكون معكم واقعي، دوك الاحلام الوردية ديال مشيت تما ونصوفي وانا وراني عشت في بلادي وتمحنت وما عنديش مشكل نعس نبات في الزنق، اخويا هذيك الهضرة كاملة راه ما كايناش. هذاك الشيء غير افلام بنادم كيصوروا لكم تقول لكم غير جي وراه تصوفي ولا، ولكن راه في الاول اصعب حاجة راه هي البداية. بالنسبة للناس اللي كيقراو، انا كنصحكم انكم تدفعوا للحي الجامعي، يعني بلا ما تقول لي الحي الجامعي و chambre مشروك وانا ما قدرتش وهادي ما بغيتش واحد يعيش معايا وسط ال chambre. دفع الحي الجامعي، جي العام الاول الصبر، حط راسك، كنقول حط راسك على المخدة، كاين السخونيه، كاين الضو، كاين الماء، كاين الغاز، كاين كلشي، يعني ما غادي تخسر حتى شي حاجة من جيبك، surtout الا كانت عندك la bourse. كنت كندور تطلع لي واحد الفيديو ديال واحد الدري كاين في طورينو. القصة ديال هذا الفيديو هذا هو انهم لقاو واحد الدري في centre-ville، جا البليده ديالو، هما كانوا صحاب مغاربة، وهو شافهم سمعهم كيدويو بالمغربيه، mais ما زعمش انه يجي يدوي معاهم. في الاخر هما مشاو دواو معاه، لقاو باللي داك الدري مسكين تقطع به الحبل بهذا المصطلح هذا. وصل لطورينو، حيت طورينو فيها مغاربة بزاف، je pense قال نمشي لطورينو نلقى المغاربة يعاونوني، mais بقى كيدور هنا يدور هنا يدور هنا، لوطيل ما قدرش ياخذ حيت جا غالي. mais دوك الدراري المغاربة تحية لهم من هذا المنبر هذا، مشاو عنده دواو معاه، لقاو باللي vraiment داك الدري ما عندوش فين يبات. ال période هادي كان كتحت الثلج في طورينو، دار معاه واحد ال geste، شدوه داو لواحد الدار، سكنوه، دخلوه على البرد، ارتاح، عطاوه كلشي، وقفوا معاه. vraiment داك الفيديو انا عجبني بزاف. باش واحد يدير معاك هاد ال plan هادو ما كيعرفك ما كيعرف عليك والو، كاين اللي غيقول لي حقا نمشي للجامع وهادي وهادي، راه شوف راه الناس حجروا طوب، راه من الجامع صعيب تلقى واحد اللي يدير معاك هاد ال plan هذا. كاين اللي لا حول ليه ولا قوة، كاين اللي كيقول لك انا خويا ماني على بد راسي صداع نجيب واحد ما كنعرفوش. تقدر تلقى بنادم قليل اللي يشدك يعاونك يعطيك يد المساعدة. غير هو انا باش كنصحكم الاخوان، قبل ما تجيو قلبوا فين تباتوا، قبل ما تجيو سوا خذوا اوتيل غتخسروا شوية الفلوس mais ربي كيعوض من بعد، سوا قلبوا على الكرا قبل ما تجيو. يعني راه كلشي دابا راه الانستغرام فيسبوك راه صغر العالم، يعني راه تقدر تلقى واحد اللي كري ليك غير من انت مازال في داركم. خذ الحي الجامعي قبل ما تجي، جي كري واحد شوية بما يخرج لك الحي الجامعي. المهم انك تقول لي غادي تجي تخرج من المطار وغتلقى الطريق مسرحه، راه ما كاينش غير يدير معاك هاد ال plan هذا. نخليكم مع لقطات ديال داك le geste اللي داروا الدراري اللي في طورينو، تحية لهم كاملين من هنا. كلشي تلوجات. تخيلوا معايا الدراري دابا في هاد الثلج هذا وهاد البرد هذا غيباش بنادم في الزنقة، راه ما يمكنش. وحنا اللي في ديورنا والسكالطه والسخونيه وكنحسوا بالبرد وحق الله راه ما يحس بالدرويش، هاد الدرويش الحال حيت راه قاصح. الله يسلمك، راه الله. مرحبا بك اخي ايوب، راه بحال جاي لداركم والله. شوف بحال دارك اخويا ايوب والله، راه 18 هنايا vraiment. يعني ما كرهش كاع المغاربة ولا كاع العرب en général يكونوا كيفكروا بحالك، حيت كنشوف اخوان باش نجيكم الصراحة، كنشوف هنا من غير العرب. اقسم بالله. كتشوف البنغلاديش كيتعاونوا بعضياتهم، الهنود كيتعاونوا بعضياتهم، الباكستانيين كيتعاونوا بعضياتهم. كتجي غير عند العرب والله ما قليل اللي كيعطيك يديه باش يعاونك، والاخرين والله حتى كلشي كيتعاون. حنا شي ما حامل شي ما باغيش يزيد لقدام، كلشي باغيك تبقى حداه، ما باغاكش تفوتو، فهمتي؟ بنادم حدنا حنا ما يبغيش ياكل الخير. donc داكشي علاش اخوان فاش تجي ما تعاول على حتى شي واحد، عاول على الله سبحانه وتعالى وعلى راسك وعلى جيبك. ما بغيتش نطول في هذا الفيديو هذا، مازال غندوي في les détails كيفاش تقلب على الكرا قبل ما تجي، فين تقدر تلقى الكرا، وهادشي كامل غندويو عليه. حاجة اخرى كنت نسيت ما قلتهاش في الفيديو، هو كنشكر سليمان اللي فاش دويت معاه قلت لي راه غادي نحط واحد اللقطات ديال داك الفيديو، وقال لي ماشي مشكل توكل على الله، ونخلي لكم الانستغرام ديالو هذا، دخلوا عنده راه كيدير ستوريات داكشي ناضي. Surtout الناس اللي كيخدموا بغاو يخدموا في Glovo، المهم داك الهيت كامل راه كيديروا هو زوين داكشي، دخلوا عنده تبعوه. وتحية لكم وتهلاو في راسكم.